كمل معاكم المحاضرة الأخيرة اللي هي الدايستوليك مرمر. صراحة المحاضرة سهلة وبسيطة وما تصعب عليكم إن شاء الله. أول شي السلام عليكم، أنا الدكتور حسين فاضل. نكمل معاكم المحاضرات عن المرمر. بالمحاضرة السابقة ذكرت لكم شنو معنى المرمر. قلت لكم المرمر بمعنى نفخة. أول من كانوا يفحصون القلب قبل لاحظوا الدكاترة إنه أصوات القلب واضحة، لب دب لب دب لب دب. ولكن بعض الدكاترة الشطار لاحظوا أكو فد صوت يشبه نفخة الإنسان، يعني مثل ما أنا أجي أقول لك عد نفخ، فسموه نفخة. فقالوا يابا أكو نفخة بأصوات القلب ما طبيعية، يعني مثلا يسمعون هيك لب دب لب دب، فسموها مرمر يعني نفخة. عندنا أيضا ذكرنا الS1 والS2 والS3 يعني additional sound added sound والsplitting والمرمر. قلنا الS1 والS2 هو بسبب الclosure of the valve. قلنا فتحة الفالف ما تطلع صوت، حتى قلت لكم هسه أنت تذكر يوم مفتحت الباب يطلع صوت؟ لا، إلا إذا كان مفاصل الباب تعبانة. وأيضا ذكرنا مثل الميترال ستينوسس المفاصل مال الفالف تكون يعني منتهية. ولكن حتى ذكرت لكم قلت لكم الحرامي من يفوت ويفتح الباب صوت فتحة الباب يعني ما يسوي صوت وقت يفتح الباب. كذلك الهارد فالف أبواب القلب من تنفتح ما تطلع صوت. ولكن غلقة الباب يعني مثل أنا هسه أسوي لك هذا مايترال فالف انفتح، من ينغلق يطلع صوت، ينفتح من ينغلق يطلع صوت. بعد حكينا عن السبليتنج، قلنا المايترال والترايكسبيد ينغلقون بنفس الوقت والأورتيك والبلمونري ينغلقون بنفس الوقت. فإذا المايترال تأخر عن الترايكسبيد سميناه سبليتنج، أو الأورتيك عن البلمونري سميناه سبليتنج، وشرحناها كلها موجودة بالملف. بعد ايش حكينا؟ additional sound والadded sound. ذكرنا الS3 والS4. ذكرنا البريكارديال فريكشن راب، الاوبننج سناب، اجكشن كليك. حتى جبت لكم ورقه قلت لكم طيه الورقه هي اللي تسوي الاجكشن كليك. قلت لكم هم تقدرون تتخيلون الاوبننج سناب بنفس الطريقه. حكينا عن المرمر. المرمر قلنا كل ما نذكر كلمه مرمر اول شيء لازم يجي ببالنا الوصف مال المرمر. يعني حتى قلت لك أنا مثلا طبيب اختصاص قلبية، قلت لك وأنت مقيم أقدم، جاء مريض وتمدد بالردهات، أنت فحصته سمعت مرمر، فخابرتني قلت لي دكتور أكو مريض عنده مرمر. أنا راح أقول لك إيه وبعدين؟ فأنت لازم توصف لي المرمر، تقول لي المرمر سايد ماله فلان مكان، تايمينج، radiation, relation to the expiration وإلى آخره، intensity, character of the مرمر. فلازم توصف لي المرمر. ذكرناه شلون؟ قلنا واحد من يدخل الامتحان الأوسكي قبل ما يدخل يظل يدعي يا رب يا عظيم، أو مثلا يدخل امتحان الروتا، كلكم تخافون امتحان الروتا، امتحان الرابعة، امتحان حتى الثالثة، أي امتحان يمتحنك بيه الدكتورة تموت خوف، تفضل تدعي يا رب يا عظيم يا كريم يا الله يا رب عفوك بعد ما أذنب إلى آخره. فمن الكلمات اللي تقولها شنو؟ سترك يا رب، سترك يا رب. شفت واحد من الدكاترة الموجودين ينقص بالدرجات يقول سترك يا رب، هذا وأنا راح أرسم. فسترك يا رب هو الشيء اللي راح تعتمد عليه، تتذكر تستخدمه كنيمونيك، هم دعاء هم نيمونيك يذكرك بالوصف، وصف مال المرمار. ليش لازم تستخدم نيمونيك؟ قلت لك لأن أنت ماسك الستيثوسكوب وعد تسمع فوق راسك دكاترة اثنين، ممكن طلبة طالبات 15 واحد دور مدارك، تنسى حتى اسمك. فمن تستخدم نيمونيك على الأقل تتذكر النيمونيك، تتذكر النقاط الأساسية. فأريد أرجع فقط على هذا السلايد. إذا تتذكرون بالمرمر قلنا أكو نوعين من المرمر، سيستوليك ودايستوليك، مو صحيح؟ قلنا بالسيستوليك مرمر طلاب اكو اما اجكشن او ليت
او هولو. حتى قلت لك احفظه نصا، احفظ هاي الصفحة نصا، لازم مع الاسباب طبعا تحفظهم ضروري. فمثلا انا حتى بوقتها قلت لك انت منزليك بالقبر، هذا لاف فيك بكفن وراح ينزلوك بالقبر. واحد من الواقفين قال لك دايستوليك مرمر، ايرلي دايستوليك مرمر. قلت لك تفتح الكفن تقول له اورتيك ريجارجيتيشن بالمونري ريجارجيتيشن. قلت لك انت نايم واحد قعدك من النوم قال لك يابا ليت سيستوليك مرمر، قول تقول له مايترال فالف برولابس. يعني تحفظه نصا، وحتى فهمناه يعني بالتفصيل. بقى لنا شنو الدايستوليك مرمر. حتى بوقتها هنا اذا تتذكر بالدايستوليك مرمر ايش قلت لك؟ قلت لك اذا كان يعني تقلص الفنتريكل، تقلص صار كونتراكشن، بعد توتي صار ريلاكسيشن، قبل نزل الدم من الاورتا على الفنتريكل، دليل على انه الاورتيك ريجارجيتيشن والبلمونري ريجارجيتيشن ايرلي. ليش ايرلي؟ لانه بعد توتي صار دايليتيشن قبل نزل. بينما بالمايترال ستينوسيس والترايكاسبيد ستينوسيس الدايليتيشن صار وظل مرتاح له ربع ساعة، يابا يلا يا دم انزل، ينفتح الفالف، ورا ما ينفتح الفالف يتذكر انه هو اكو ستينوسيس بي، فراح تسمعه متى ميد دايستوليك مرمر، عكس الاورتيك ريجارجيتيشن والبلمونري ايرلي. اكو نوع اخر ذكرناه الكونتينوس، سهل جدا، قلنا البي دي اي راح نذكره. فنرجع على صفحتنا، يا صفحة ما سيستوليك، هذا مو صحيح؟ فطلاب الدايستوليك مرمر عندنا نوعين، لا مو هذا، اي دايستوليك مرمر يمكن غلطت ايش، اي بالضبط. دايستوليك مرمر طلاب دايستوليك يكون دي كريشندو، يعني صوت خافت. قلنا الكريشندو دي كريشندو طلاب، كأنما أنا موسيقار أرفع صوت اللي يعزفون بشكل متدرج وأنزل صوت اللي يعزفون بشكل متدرج. فمثل ما أنت هنا تسمع الصوت بشكل نازل، بينما بالاورتيك ستينوسس قلنا يرتفع وينزل، وفسرنا ليش. هاي الحالة راح نشوفها دي كريشندو. فاحنا اتفقنا طلاب، قلنا من نشوف اي مرمر قبل نقول بيننا وبين نفسنا سترك يا رب. زين، من نقول سترك يا رب كل حرف يذكرنا بفد نقطة، اللي هو السايد، السين السايد اوف ذا مرمر. وين راح نسمع الاورتيك ريجارجيتيشن؟ تخيل انت خليته على الاورتيك اريا، نزل الدم من الاورتيك اريا، اورتيك اريا الى شويه اللي جوا، فراح تسمع الساوند المرمر شويه جوا الاورتيك فالف. يا مكان بالضبط، هذا المكان بالضبط اللي سميناه ايربس بوينت. يعني هو بديهيا انت تخيلوا الدم نزل، فراح يكون شويه مكان اقل او انصى من مكان مال الاورتيك اريا اللي هو ابس بوينت. التايمينج اوف ذا مرمر اي متى؟ ايرلي سيستوليك، وشرحت لك ليش بعد توجي صار دايليتيشن قبل نزل، فهذا هو ايرلي. الراديشن along to the left sternal border، ممكن تقولوا وممكن ما تقولوا. يعني هذا اذا كان تشيست مال المريض، دقيقة بس خلي ارسم لك، هذا يوترس، دقيقة ها ثواني، هذا مريض اشوف لي هذا حلقه، هذا التشست ماله. فاذا كان المرمر هنا ممكن تشوفه شويه ينزل لي جوا حتى وصل للبطن، لكن لا يعني فهمتوا قصدي. الكاركتر قلت لك الكاركتر بس بالاختصاص يعرفوه، يعني انت بعد ما متخرج ما ممكن تعرفه. ولكن اذا لمح لك قال لك هيك يبي المريض، شلون تسمع الكاركتر؟ تقول له اسمعه بشكل كريشندو، اللي هو صوت نازل. عفوا وين القلم الاخر؟ مثل هالقلم نزل لي جوا. كريشندو. انتنسيتي
الانتنسيتي قلنا الطلاب الانتنسيتي اذا كان اكو مرمر نقول 3، اذا اكو مرمر مع ثريل نقول 4. وهم راح نجي نشرحها بسلايد خاص. الراديشن respiration العفو best here during expiration. طلاب هو المشكله وين؟ اذا aortic regurgitation. المشكله بالليفت سايد لو بالرايت سايد؟ aortic regurgitation بالليفت سايد. احنا قلنا اذا بالليفت سايد relation with expiration لو inspiration؟ قلنا with expiration. ليش؟ تذكر القاعده قلنا اذا كان left side defect يعني expiration، مو صحيح؟ بينما اذا كان بالرايت سايد defect right يعني inspiration، مو صحيح؟ فليش قلنا هنا الاي مع الاكسبيريشن، الاي مع الرايت مع الانسبيريشن؟ ما ينسي ابد، ما ينسي. لاودر وذ هاند جريب هذا شرحناه. قلنا اذا اني جيت عصرت ايدي سويت شيء نفس هذول مال كمال اجسام، الكونتراكشن على الفيزلز على الارتري راح يخلي اكو مقاومه من الاورتا انه يوصل الدم بسهوله. فالدم ايش راح يصير به؟ راح يرجع اكثر. اذا انا سويت هيك مقاومه راح يصير اكثر، مو فراح يرجع دم اكثر، ورجوع الدم اكثر يعني مرمره اعلى. يعني شيء بديهي وسهل تخيلوا. associated sign كلكم تعرفوها وبزعنا منها: wide pulse pressure، كوروجين ساين، كوينكي ساين، وديماست ساين. كوروجين ساين يعني كانما هنا عنقه ينبض. اخلي لكم فيديوهات، ادز لكم قنوات على اليوتيوب على التليجرام، ادز لكم فيديوهات على التليجرام تشوف العنق ماله ينبض، هيك ينبض كوروجين مثل الحمامه. الكوينكي ساين اذا تجيب الفينجر ماله تضغط هيك، ما شوف اني ما ينبض الاظفر مالي، ما ادري اذا واضح ولا لا، ما ينبض، بينما هو راح تشوفه ينبض. هذا هو الكوروجين ساين. عندنا المايترال ستينوسيس، يعني اكو هذا مو الفالف، اكو تضيق بالفالف، يعني هذا الفالف مليان تكلسات. والله بديهيا يعني ايش راح تشوف؟ راح تشوف اوبننج سناب. ليش؟ لان احنا قلنا اكو تكلسات بالمايترال فالف. هذا الورقه مال مايترال فالف اي يفتحون يسدون يفتحون يسدون. اذا هذا بيه تكلسات راح يكون الفتح ماله صعب، فراح ينطوي يطلع صوت، ينطوي يطلع صوت، ينطوي يطلع صوت، فهو الاوبننج سناب. السايد ماله وين؟ قلنا اي شيء له علاقه بالمايترال قبل نقول ابيكس اريا. موقعه وين؟ موقع يابا بالابيكس اريا. وقلنا راديشن هم هنا وين؟ غالبا يقول لك نون، بس تقدر تقول على شو اسمه الابيكس اريا يعني راديتد تو ذا ليفت سايد او الاكزيلا، يعني راديتد تو ذا اكزيلا تو ذا ليفت سايد. التايمينج راح يكون ميد دايستول. حتى وقتها قلت لك من يصير كونتراكشن اول ما يصير دايليتيشن اللي هو دايستول، اول ما يصير دايستول اذا نزل دليل على انه اورتيك ستينوسيس، لان الاورتيك ريجارجيتيشن يعني اول من صعد الدم بس انفتح القلب قبل رجع مرتلاخ. بينما بالمايترال ستينوسيس قلت لك انبسط، صار انبساط وكمل وقعد ارتاح، يلا المايترال فالف قرر ينفتح الفالفات ماله، وبعد ما فتح صار لنا اوبننج سناب، وبعدين سمعنا المرمر. سألك عن الكاركتر، طاق تلميح تقول دي كريشندو ولو بيتش ساوند. انتنسيتي ماله قلت لك 3 اذا سمعتوا، 4 مع 3. ريسبيريشن نو سيجنيفيكانت تشينج، قلت لك ليفت سايد له علاقه بالاكسبيريشن. فانت ايش راح تسمع؟ لب دب. بالطبيعي تسمع لب دب لب دب لب دب، مو طبيعي هذا. بينما بالمايترال ستينوسيس راح تسمع لب دب ش، ولكن قبل الش اكو اوبننج سناب. لب دب ش، لب دب ش، لب دب ش. ادز لكم بصمات صوتيه واختبركم ضروري تدخل للجروب، راح اظل ادز بصمات صوتيه الا اخليكم تعرفون تميزون كل المرمرات. ويتش يعني تفوت انت واثق، يجي الدكتور ايش يجيب لك تعرف تجاوبه. ليش؟ يحتاج له تمرين.
وعرفنا ليش الاوبننج سناب. انا اهم شيء اريدك بالفيديو هسه تعرف ليش يصير اوبننج سناب وافتهمناه، ليش يصير المرمر وافتهمناه. الباقي التمييز يحتاج ممارسه، يعني يحتاج تظل تعيد وتكرر، ويعني تكرار متباعد. فادخل للجروب راح اظل انزل يعني بصمات اختبركم به. قرر ما يشتغل دقيقة، يا رب ما شفته، يا رب ما شفته، ممتاز ان شاء الله ما شفته. اذا قلنا هسه راح اوقف واشخبط على الاجابات حتى ما تغشون. فاريد اسالكم يعني طلاب، غطيت على الاجابات، نختبركم. امانة لا ترجع تشوف الجواب لان ممكن يعني ظهر لمحة عن الاجوبة. الاوبننج سناب يصير بالاورتيك ريجارجيتيشن لو بالمايترال ستينوسس لو باثنيناتهم. هو يصير طبعا بشنو؟ جاوب يعني لحظة. يصير بالمايترال ستينوسس. ليش؟ لأن ذكرنا أنه بالمايترال ستينوسس طلاب أكو استفنس، يعني بالحقيقة إذا تجي تمسح شوف هنا بوزيتيف، مو صحيح؟ هنا راح تشوفوا بوزيتيف بينما هنا راح تشوفوا نيجاتيف. ليش؟ لأن قلنا المايترال ستينوسس الورقة صايرة ستيف، مفاصل مالها تعبانة مثل الباب المفصل تعبان، من تفتح شقيق. فكذلك هنا همينة من يطوي راح يطلع اوبننج سناب. اللوكيشن المايترال ستينوسس قلنا اي شيء بالمايترال وين يكون اللوكيشن ماله طلاب؟ يكون اللوكيشن ماله باخوانه يم اخوانه اللي هو الابكس اريا، مو صحيح؟ بينما اللوكيشن مال الاورتيك ريجارجيتيشن يكون بالاربس بوينت. فنجي نمسح بالابكس اريا وهنا بالاربس بوينت. راديشن خلي اساعدكم كافي. الراديشن بالريجارجيتيشن قلنا ممكن يمتد على طول الاربس بوينت، يعني على هالمسافه فوق شويه من الاربس بوينت جوا من الاربس بوينت، ولكن تقدر تقول نيجاتيف. يعني اذا تريد تكون شويه شيك تقول مثلا يعني شويه فوق الاربس وجوا. الستينوسس قلنا هو ماكو، ولكن ممكن يميل الى طرف اليسار لاترالي للاكزيلا. زين، بعد ايش بقى لنا؟ كونتينيوس مرمر. طلاب الكونتينيوس مرمر هو مرمر جاي بالسيستول وبالدايستول. يعني انت تخلي السماعه على صدر المريض تسمع لبدب لبدب لبدب. بالكونتينيوس مرمر تخلي السماعه تسمع لبتش دبتش لبتش دبتش لبتش. تستغرب تقول جاي بالاثنيناتهم هم بالسيستول والدايستول. فاذا قلبنا راح نشوف يقول لك يابا البيتنت دكتس ارتريوسس هو الكونتينيوس مرمر. اثناء السيستول يمكن اثناء السيستول طلاب راح يمشي الدم هيجي لين صار سيستول ضغط عالي، ما يمشي، شاف طريق جديد قاعد يخلي يعبر شويه من هنا، فجزء منه يعبر قبل وجزء منه يعبر من الطريق الجديد. فيطلع لنا من يعبر هيجي راح يندعم مع الدم الموجود بالبلمونري ترانك والبلمونري ارتريز ويسوي يعني turbulence of the blood فيؤدي الى مرمر. زين، اما بالدايستول، زين طلاب ثواني، اما بالدايستول هسه الدم طلع بالسيستول، دم ما طلع بالسيستول عبر بالدايستول. الدم يعني رجع حتى يغذي الكوروناري ارتريز او الدم موجود هنا. كذلك هو ضغطه اقوى من الضغط الموجود بالبلمونري ترانك، فراح يظل يرجع من هذا راح يظل يعبر من هذا الطريق من الاورتا للبلمونري اريا. فبالروحه يعبر من الاورتا للبلمونري اريا، وكذلك بالرجعه يعني بالدايستول هم يعبر من البلمونري يعني اورتا للبلمونري ارتري. يعني اثنيناتهم بالحالتين من الاورتا للبلمونري ارتري. فيقول لك اثناء السيستول يكون بارتفاع، بالدايستول يكون بانخفاض، ولكن هو يعني بشكل عام تقدر تقول هو كونتينيوس مرمار. بعد ايش اكو؟ وين يسمع؟ heard at the left infraclavicular area، يعني هو هذا المكان المميز اللي هو الوحيد اللي يسمع بهذا المكان. بعد ايش عندنا؟ باختصار يعني هالجدول هيجي لفهم
مضاعف، لفهم مضاعف. قلنا الانسبيريشن والاكسبيريشن. الانسبيريشن اي اخوه منه الرايت، مو صح؟ قلنا هذا اي وهذا اي، مو صحيح طلاب؟ فاذا اخوه اي. فاذا during inspiration right side مرمر يزداد، right side مرمر يزداد، right side مرمر يزداد. ليش؟ لان during اخذت نفس اني بقوه، من اخذت نفس راح يسوي ضغط سلبي داخل جسمي ويسحب الدم من كل مكان ويرجعه للرايت اتريوم، فراح يزداد الرايت سايد مرمر. بينما عكسه اللي هو الليفت سايد راح يقل، مو صحيح؟ عندنا بالاكسبيريشن يعني ليفت اي اكسبيريشن. during expiration ايش راح يصير؟ اللي راح يصير طلاب، اني سويت صدري والحجاب الحاجز ضغطوا على اللنج بقوه. لين هم ضغطوا على اللنج بقوه؟ اتخيل اللنج عباره عن اسفنجه انعصرت، اذا كان اسفنجه مليان بالمي وانعصرت راح تطلع المي من عندها، مو صحيح؟ فراح يطلع المي او الدم من الرئه يرجع للقلب، فراح يرجع للليفت اتريوم. لهذا السبب راح اقول لك بالاكسبيريشن انعصر الرئه وتنعصر الارتري، ولين انعصرت الارتري راح يرجع الدم للليفت اتريوم، الليفت اتريوم انترس، الليفت فنتركل انترس، فراح الليفت سايد يكون المرمر ماله اقوى. فهمت؟ انا احس انت فرحت فد مره، لان دائما من احكي هذا الشيء الطلاب يفرحون، ما اعرف ليش او يبتسمون. فعكسه اللي هو بالرايت سايد during expiration. leaning forward، تخيل اني هسه هيك واقف من اقرب صدري للامام، يقول لك كانما انت تخلي القلب يتدلى يلمس الستيرنم، يتدلى ويلمس الستيرنم، والاورتيك اند pulmonary فالف يلامسون الامام قليلا، فيقول لك تسمع الاورتيك مرمر احسن. بينما يقول لك مثلا اذا تنوم المريض على الطرف اليسار كانما تخلي القلب يتدلدل على الطرف اليسار، فراح تسمع المايترال مرمر افضل، مايترال ستينوسيس والمايترال ريجيرج. الفينوس ريتيرن، خلي اشرب شاي، انا لازم اشرب. الفينوس ريتيرن طلاب، اذا ازداد الفينوس ريتيرن مثلا بالسكواد وشرحته، كل المرمرز راح يرتفع صوتهم، ما عدا شرحته 100 مره اللي هو المايترال فالف برولابس الهكم اللي هو هايبرتروفيك كارديومايوباثي. يعني ما اريد اضيع وقتك، باختصار من يرجع الدم بقوه الى الرايت اتريوم، خلينا نتخيل على الرايت اتريوم، بعدين ينزل للرايت فنتريكل، من يرجع ديورينج سكواد، انت من سويت سكواد راح يرجع الدم بكثره الى الرايت اتريوم. ليش؟ لان من سويت سكوات راح تضغط على الفينز، والفينز ترجع الدم للرايت اتريوم، ورجوع الدم راح يرجع الدم بكثره، ورجوع الدم بكثره للرايت اتريوم، يعني ضخ دم بكثره للرايت فنتريكل. من يضخ الرايت فنتريكل، من يعني ينترس الرايت فنتريكل ويصير بي ستريتشنج، ينمط، راح يمط معاه منه الكوردي تندني، اذا تتذكر اللي ذكرناه. خلي ارجع حتى ارتاح اني ثواني، ما اعرف وين هذا شويه، هذا بطيء الاستجابه. حتى قلت لك انه مط، لان دم وصل له بكثره راح ينمط، فاذا هذا انمط راح يشد التندونز معاه. من يشد التندونز معاه فايش راح يصير؟ راح يمنع المايترال فالف او الترايكسبيد فالف ينقلب، لان ماسكه، هذا ماسكه قوي، يمنعه ينقلب. بينما اذا الدم كان قليل يعني هذا ما راح ينمط بكثره، راح يكون هذا قريب، بحيث انه التندون تكون متعرجه. هذا من متعرج المتشلب به، يعني عنده مساحه شويه يرجع لورا
فمن يرجع لي ورا راح يزداد الفتحة ويرجع الدم بكثرة. أما بالهكم اللي هو هايبرتروفيك كارديومايوباثي، وين الهكم؟ المهم خلي أرجع على الصورة الرئيسية حتى ما نتشتت. هذا بالهايبرتروفيك كارديومايوباثي طلاب، هذا مو القلب هيجي، هذا مو القلب هيجي طبيعيا مثلا، خلينا هذا بس الرايت فنتريكل. بالهكم اللي هو هايبرتروفيك كارديومايوباثي جدران القلب متضخمة، ايش صايرة زي او هذا شلون، هذا ايش يعني شوف هنا صار تضخم، ايش تخيل تضخم بجدران القلب، هذا الاورتيك فالف زين. فمن يجي الدم واستقر هنا، هذا كله دم، من يريد يطلع راح ياخذ لوفة، هذا اللوفة يعني تكون دوامات، والتكون دوامات هو مرمر زين. بحالة انه وين وصلنا والله حتى الفينوس ريتيرن، الفينوس ريتيرن اذا ازداد من يزداد يعني الفنتركل راح تنترز بالمي، هذا الفنتركل نفسه هذا الفنتركل مال قبل شويه ما كان هنا بي هايبرتروفي راح يروح. ليش؟ لان الدم اللي وصل له خلاه ينمط بكثره وتقريبا يختفي الهايبرتروفيك مايوباثي. عكس لو كان اذا انمط بكثره راح يختفي هايبر، بينما اذا ما انمد بكثره راح شويه يتقلص وتنطوي جدرانه ويظهر الهايبرتروفي بوضوح. لهذا السبب كل المرمرز راح تزداد ما عدا الهايبرتروفيك كارديومايوباثي والمايترال فالف برولابس. وفينوس ريتيرن عكسه بالضبط، ولكن يعني عكسه بس يحتاج شوية تركيز. الفينوس ريتيرن إذا قل، والله ما أعرف أحكي له لا، نفس الشيء بالضبط. إذا قل الفينوس ريتيرن كل المرمرز راح تقل ما عدا المايترال فالف برولابس والهكم. ليش؟ لأن إذا كان الدم قلت لك إذا ما خلاه يصير ستريتش راح يتقلص فتظهر يعني طيات بسهولة فيزداد التيربلنس، وكذلك المايترال فالف برولابس راح يزداد المرمر ماله. ليش؟ لأن قلت لك لأن ما ظل يجي يعني راخي راح يكون التندونز ما قوية، راح تكون التندونز أيضا مرتخية، وهذا راح ينطي فرصة للفالف يقلب، فمن يقلب الفالف أكثر راح يكون الفتح أكثر، يرجع الدم أكثر فيكون مرمر أكثر. افتر لود، الافتر لود اذا ازداد، ايمتى يزداد الافتر لود؟ اذا اني سويت هيك يعني الافتر لود ازداد بالهاند جريب راح يزداد المايترال ريجارجيتيشن. ليش؟ شرحت لك يا قبل شويه انه الدم الاورتا تحتاج قوه اكثر حتى تودي، فراح يبقى دم اكثر فيرجع يصير يزداد المايترال ريجارجيتيشن مرمر. اما المايترال ستينوسيس، مايترال ستينوسيس يقل لان كميه الدم اللي تدفق عن طريق فالف عاطل اقل تقريبا او عانى شويه، لهذا راح يكون المايترال فالف اورتيك فالف ستينوسيس مرمر قليل. تخيل انه الاورتا بعد بيه دم واكو مقاومه بسبب الهاند جريب، اكو مقاومه انا مسوي شيء ضاغط على الفصل والفصل مرجع قوه للاورتا، فالاورتا متروسه دم وقويه يعني ما تندفع، يعني يحتاج قوه يلا يندفع، فينطي للفالف يعني دعم ميكانيكي كانه ما يدعمه، يعني مو يدعمه بالسيارة لا يدعمه هيكليا. فلهذا السبب راح يكون المايترال ستينوسيس اقل المرمر ماله لان كميه التدفق تخيلوا انه يكون شويه اقل. بعد شنو ايش عندنا؟ الافتر لود يقل الام في بي والهكم. ليش؟ لان اذا كان مايترال فالف افتر لود موجود قلت لك انه راح يصير ينمط جدران الفنتريكلز فراح يقلون هذولا، وشرحتهم قبل شويه بعد ما اعيد. افتر لود اذا قل، افتر لود قل بحاله انه احنا انطينا دواء، انطيت دواء قل الافتر لود، قل الافتر لود يعني القلب بسهوله يضخ دم
والدم الموجود بالاورطه بسرعه يندفع، ماكو شيء يقاومه، لان كله صاير قل افتر لود. ايش راح تلاحظ؟ راح تلاحظ الميترال ريجارجيتيشن يقل، لان الاورطه، هذا الاورطه خلي ارسم لك اياه، هنا الدم بس تواجد قبل يندفع، لان ماكو افتر لود، فراح يقل الدم النازل اللي هو الميترال ريجارجيتيشن، يقل الدم الراجع للقلب. كذلك الميترال ريجارجيتيشن ويزداد الاورتيك ستينوسيس. وهذول الاثنين قلنا لان الهارت راح يكون شويه بطيات، يعني ما يعني ينبسط اكثر قدر ممكن. بينما الميترال ستينوسيس ليش يزداد؟ لان القلب منضخ، ماكو مقاومه تقاومه، فاكثر الدم قدر ممكن من الدم راح يعبر. بما انه اكثر قدر من الدم عبر راح اكثر دم قدر عبر، يعني اكثر الصوت راح يرتفع، وعلاقه طرديه. اتوقع هسه يعني هالمرحله كافي، ما اريد هالقد يعني ادقق، لان اتوقع افتهمته. باختصار، انت كطبيب شنو المطلوب من عندك؟ اقرأ هذا الصفحه ده، شوف ايش قد كم دقيقه، 31 دقيقه، ممتاز. المطلوب مني heart sound نعلق عليه، اللي هو audible S1 S2. تعلق لي على الاديشنال ساوند والادد ساوند. By auscultation of the precordium there is no S3 و S4 audible, there is S3 and there is S4 حسب. and also مثلا تقول there is ejection click, opening snap, precardial friction rub. المرمر توصفه، قلت لك timing of the مرمر، side of the مرمر، هذا كاتبه دكتور محمد، لهذا ما نفس ترتيبي هذا الجزئية، يعني هو نفسه سترك يا رب. الجريدنج اوف ذا مرمر طلاب، الجريدنج اوف ذا مرمر اكو عدة جريدات، احنا حكينا عن اثنين فقط، اللي هو الجريد 3 والجريد 4. قلنا اذا خلينا السماعة وسمعنا مرمر نقول جريد 3، خلينا السماعة وخليت ايدي حسيت بثرل اقول جريد 4. ولكن اكو بعض التفاصيل انا ما حكيت لها لكم. جريد 1 تسمع مرمر بالزور، very soft، بالزور يلا تسمع المرمر. جريد 2 تسمع المرمر بصعوبة، يعني soft. جريد 3 تسمع المرمر. جريد 4 تسمع المرمر ومعاه ثريل. جريد 5 تسمع المرمر عالي يعني عالي، وممكن على مسافة واسعة من البريكورديوم. تسمع المرمر عالي على مساحة واسعة من البريكورديوم. أما الجريد 6 تسمع المرمر without using stethoscope، أو مثلا أنت خليت الستيثوسكوب هيك، يعني هو ما تخلي الستيثوسكوب هيك تسمع المرمر، أنت تخلي الستيثوسكوب هيك وتسمع. أو مثلا بريكورديوم هنا أنت تخلي السماعة هنا تسمع. فهذا هو الاس 3. الدايستوليك مرمر very rarely above grade 4. There is no relationship between دقيقة محمد إيش كاتب لنا؟ The grade and the severity of the disease in mitral stenosis. خوش هذا تضيفوا له in mitral stenosis. There is no relationship between the grade of the murmur and the severity of the disease. تضيف لي كلمة in mitral stenosis. The severity related to the length of the murmur more than duration mean more severity. همين يفضل تكتب in mitral stenosis. اللي بعده ايش عندنا؟ يا رب لا يكون جدول حتى اسألكم به. ممتاز. عندنا الكاركتر، اتفقنا طلاب الكاركتر احنا ما نقدر نميزه، يحتاج طبيب اختصاص. ولكن اذا لمح لك وانت مثلا ان شاء الله تكون نبه وتقدر تميز، ضروري تحفظ لي الكاركتر. اورتيك ستينوسيس هارش وصفناه كريشندو دي كريشندو،
mitral regurgitation soft and blowing, mitral stenosis rumbling, aortic regurgitation soft or snoring يعني شخير, ventricle septal defect depend on the type وغالبا هو harsh. فأنت هسه كملت قلت لك امسك السماعة واسمع لي البريكارديوم auscultate the precordium. أول ما خليت السماعة تتذكر 5 شغلات لأن السماعة مثل رقم 5. فايش تقول؟ audible S1 S2, there is a splitting in S1, there is opening snap, there is S3, there is additional heart sound مثلا. ايش تقول؟ قول and there is murmur, والمرمر توصف لي side of the murmur, time of the murmur. عندنا أكثر من اللازم. هذا مثاليين تستخدمهم للوصف. ممكن إذا ما توصف هيجي تتحاسب صراحة. يعني ممكن أنت تقول كلمة يعني ما يعجبها الدكتور يعني كوصف طبي. فشوف هذا الوصف الطبي شلونه. on auscultation أنت رتب معلوماتك واحفظ هيك قالب حتى ترتب معلوماتك. on auscultation there is a grade 3 or 4 harsh ejection systolic murmur maximal at the right second intercostal space with the radiation to the carotid arteries. The murmur has an crescendo decrescendo configuration and suggestive of aortic stenosis. هذا مثال آخر ما يحتاج أطول. Feature of benign murmur, innocent murmur. أكو بعض الصفات إذا شفتها دليل على أنه هذا المرمر يعني benign ما فد مشكلة, ما يقلقني ما يخوفني. يعني مثلا قرايبكم أنت مثلا يوم عيد وجو عالم على بيتكم وتغديتوا وهذا, فواحد عمتك قالت لك شوف تعال اسمع صدر ابني, انت ما طول عندك ستيثوسكوب, بس يشوفون الستيثوسكوب مالك قبل يقولوا لك. فانت والله سمعت ونبه انت وسامع, لاحظت انه اكو مرمر صوت قلب ابنها الصغير, ايمتى تقلق وايمتى ما تقلق. المرمر ما يقلق اذا كان soft mid systolic heard at the left sternal border, no radiation, no other cardiac abnormality. يعني انت سمعت المرمر وكل هاي الصفات ودورت على غير علامات ماكو, تقول يا ابا كل شيء ما بي ابنك, كل شيء ما بي, حتى لا تقولي له عنده مرمر وبس. ممكن نشوفه بالاطفال وبالبريجننسي. زين, يعني هذا فقط features of the common systolic murmur, يعني فقط مراجعة نفس اللي ذكرناه بجدول بسيط مرتب, يعني تقدر تراجعه. أريد أضيف لك فقط هاي النقطة يجوز ما حكيته, اللي هو slow racing pulse يصير بوين بالأورتيك ستينوسيس. slow racing pulse نفس فكرة الكريشندو دي كريشندو, من تخلي ايدك على البلس تحس البلس ما ضربة دب دب دب, لا تحس دوب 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 يعني سنين. فش اسمه يعني البلس العادي شلون يكون ايش مو البلس من يعني تقيس يعني مثلا مو هذا البلس العادي. بينما السلو ريزنج بلس البلس مال الايد اذا كان بالاورتيك ستينوسيس راح يكون مثل الكريشندو دي كريشندو, يكون يرتفع قليل يعني مثل الجبل يصير. زين طلاب, فهذا هو سلو ريزنج بلس. وتكملنا, ثانك يو وشكرا, واتمنى تحلون اسئله. والله اهم شيء بالدنيا انا اذا اقدم لك نصيحه واحده بهالدنيا ظل حل اسئله. سمعت محاضره كافي او في المحاضره هسه روح الاسئله تدرب حل اسئله, اغلط عدينا باكر متري تراجع راجع الملف. وبالتوفيق اي شيء تحتاجونه راسلونا او علقونا, وشكرا.